أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آية नंबर 220 ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن والأمة مؤمنة خير والأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون